مغربي غيولي هو الرئيس ديال ريال مدريد في بلاصة بيريز. هاد الحاجة اول مرة غطرا في تاريخ كره القدم. كنتي مغربي ولا عربي، like و abonner باش الفيديو يطلع، وتفرج من الاول حتى الاخر باش تفهم. هذا اللي حدا بيريز انس الغراري، 42 سنة فقط، ولد كازا، ولد دار بيضاء، هو مول الفكرة ديال ال Super League اللي ما نجحاتش. هذا بيريز كيتيق فيه 95%. اي حاجة يقول ليه انس الغرار المغربي، بيريز كيطبق على ارض الواقع. هو اللي قال لي جيب مبابي، هو اللي قال لي جيب فيني، هو اللي قال لي دير بزاف د الحوايج. الحاجة اللي ما عارفيناش الناس هو الا شد الرئاسة بيريز، بقى لي عام واحد، غيولي اول مغربي او عربي في تاريخ كره القدم كيترأس نادي كبير وعريق بحال ريال مدريد، وغنوليو نشوفوا اللعابه المغاربة كيلعبوا في داك النادي. وهادشي اللي بغينا، المغرب يزيد القدام. وصلت لاخر الفيديو، ديما كنقولها، like و abonner باش الفيديوهات ديال المغاربة وديال المغرب يطلعوا يشوفوا العالم كامل.